مشاهدينا الكرام اهلا وسهلا بكم في حلقتنا اليوم من برنامجكم جوله. جولتنا اليوم من داخل مدينه سلوك. احنا عارفين بان اكثر جهاز عليه عبء كبير لحياتنا وان تكون حياتنا سليمه هو جهاز الحرس البلدي. جهاز الحرس البلدي نحن نقولوا هو الحارس على وكالنا وعلى شرابنا وعلى قوتنا وعلى يومنا، ودوره دور كبير جدا في نحافظه حتى على مستقبل عيالنا. اليوم كيف ما تعودنا دائما في برنامج جوله، من اهم الحلقات اللي نسلطوا عليها في الضوء هي عمل الحارس البلدي، لنتجولوا بكاميراتنا داخل المدينه ونشوف طبيعه عملنا، ونشوف صلاحيات الوكال، تراخيص، الشروط السليمه باش يكون هالمكان اللي يقدم الخدمه للمواطن يشرف المكان ويشرف المواطن. احمد العبيدي، محمد شركس، برنامج جوله من داخل مدينه سلوك. فندي اول شيء نقول لك رب يعطيكم الصحه وموفقين ومشكورين على كل ما تقدموا. سلمك. تمام الحمد لله. سلمك. طبعا احنا عارفين ان شغل الحارس البلدي دور كبير جدا، ويعتبر اكثر شيء مهم عند المواطن. كمان انتم اللي محافظين على قوتنا وعلى يومنا وعلى شغلنا وعلى وكالنا، كل شيء يخص البني ادم من طبيعه عملكم بشكل اساسي جدا. بدايه لو نحكوا على الاجواء العمل داخل مدينه سلوك. والله الاجواء تقدر تقول الحمد لله يعني 100 يعني بالنسبه للحرس البلدي، يعني على حسب الامكانيات اللي عندنا احنا نشتغلوا، والموضوع الامور ان شاء الله جيده يعني كويس. احنا عارفين كل مكان في نقص وكل مكان في مشاكل. اكثر شيء تعانوا منه في النقص هو شو؟ نعانوا منه لنا طبعا المركبات وملابس. نحن عندنا جنود هنا من 2007 ما استلموش ملابس من 2007 في القديم وفي اللي ماش عنده، حتى القديم بايت. يعني نعانوا فيها المشكله هذه للاسف. انتم طبعا تبعتكم بنغازي ولا انتم؟ إدارة الحرس بلدي نتبع بنغازي، لكن البلدية نتبع سلوك. بلدية سلوك قالوا ما عندناش إمكانيات حاليا. إدارة البنغازي باش انتم مشكلة المفروض يوفر لكم زي هم بنغازي. بالنسبة إدارة بنغازي قالت أي حاجة تجي من الجهاز نحن حاط، لكن حاجة من البلدية راهي مش تتبعونش تبع البلدية. من اللي يوفر لكم الزي؟ المفروض على من؟ على بنغازي ولا على سلوك؟ المفروض على جهاز الحرس البلدي. هو وين؟ البيضة. ما شاء الله نحقوا فيه مجموعة ديما لبس جديد ومحدد، اللهم صل على النبي. نحن ما اخذناش اي حاجه، انا لي سنتين في سلوك، لي سنتين ما استلمتش اي حاجه. خطابات مع حد منهم؟ خطابات وعده رسائل لا جدوى. مشيت حتى شخصيا اللي عند البيضة ما فيش. وعود بس. موضوع المركبات قرطاسيه بارك الله في القوات المسلحه، بالذات العميد هاشم بورقعه ما قصرش معنا، اعطاني مكاتب واعطاني قرطاسيه، ما قصرش معنا بصراحه، مشكور. هاشم دائما حتى هو دوره فعال. بالنسبه لموضوع المركبات او السيارات، انتم كيف تحركوا؟ يعني احنا سياره استلمناها من بنغازي اخيرا، هذه نتحركوا بها. سياره واحده عندنا عطلانه في الورشه، لا تو 3 شهور. دويت عليها ورسلت لإدارة بنغازي قالوا جيبوها لنا غادي. ما دزيناهاش غادي. حتدز غادي حتختفي إن شاء الله. إن يعطوكم حاجة جديدة لا؟ لا أنت مش أي حاجة. الحرس البلدي ما شاء الله شغلكم واجد وبتلفوا 24 ساعة تمشوا من هنا وهنا، المفروض إنه يكون لكم أكثر من سيارة. وعدنا لكن لا أنت مش أي حاجة. ممكن اليوم إن شاء الله عبر حلقتنا عبر شاشتنا إن شاء الله يوصل اليوم الصوت. يعني لازم ان احنا ما نقولش ما عندهمش سيارات حرس بلدي، عندهم. اللهم صل على النبي، عندهم ارتال اكثر من اللي عند سلوكنا.
وانتم تبعيدكم حتى انتم تعتبروا لي بنغازي. بنغازي اداريا نتبع بنغازي، لكن دعم بلديه قالوا لنا انتم بلديه بالواحد، بلديه سلوك. انتم عندكم عميد بلديه. عميد كم وعميد كم شنو البرنامج؟ ما فيش امكانيات. يعني حاليا لا توجد لدينا امكانيات. حتى هم وعود. احترامنا لسياده العميد بسلامتك. انا ما تلقيش نويه، بس انت ممكن عندي ثالث حلقه اليوم نصورها في مكان مختلف. نفس الشيء يعني من موضوع البلديه ان هي ما فيش اي خدمات، يعني في الصحه ما قدموش. احنا قلنا صورنا اليوم في الصحه، في البريد ما قدموش، واليوم في الحرس ما قدموش. معناها واجد نعانوا فيها. عندك القمامه حتى هي نعانوا فيها مشكله كبيره. عندنا مكتب خدمات يتبع بنغازي، نقولوا له شنو وين عندي، يقول ما عندي شيء. ورسلنا حتى بنغازي المكتب تاع خدمات سلوك، اسم بس اسم. الحمد لله تو تطلع تتفرج وتشوف القمامه وين قاعده. هاي هذا بعضنا حاليا نتجولوا داخل بلديه سلوق نشوفوا طبيعه عمل حارس البلد. طبعا انتم بالنسبه للشهادات من المختبر المعتمد اللي عندك؟ احنا بالنسبه للسلوك ما فيش الهلال الاحمر اللي معتمد، السلوك ما فيهاش حد معتمد. تمام. كل ما تعرفوش الا بالهلال الاحمر. هذا الهلال الاحمر وفي مختبر الرحمه تو هذا بس هذه صوره مش الاصليه. صوره الاصل ختم حي. تعال يا احمد شوف. ها اول حاجه اول غلطه انا حطيتكم الدجاج على الوطاء، هذه غلط. اعطونا صاحب المحل وين نحكم معاه. اول مخالفه طبعا هو المفروض انه في شيء يفصل ما بين لوكيل، حتى لو كان في شكاره. هذه من ناحيه. انزل الناحيه الثانيه يا احمد. ها حاطين سلاطه لوطه. الدجاج اللي بنشتغله هيك على الارض هيك بس هذا يفك بس مدلج. هذا صحيح. هذا والله دي لك شيء صحيح. ممنوع. هذا مش مشكله حد تقول لي شيء صحيح. والله قصدي قاعد. الى السياره. قاعد يا خالد. والله قاعد شوف وين جو. والله كنت نصيد حليت اليوم بس. عرفت انا مش عارف وين حاطين الشباب لكن قاعد. بارز ترقيص. قايلين لك كم مرنا بفكره الرصه قاعد والله قاعد. كيف هذا اليوم؟ هل اليوم هذا رزق خبر بتاع كم يوم؟ حليت اليوم كيف؟ اليوم بس حليت. اقسم بالله اليوم والله يصيد. شوف عينك المطعم بارد. تو تصين وانت قاعد تخدم تو في اكل انت تو كيف تصين وتخدم في اكل؟ حليت اليوم كنت نصيد حليت اليوم ما فتتيش والله حليت اليوم شغلي كله جديد ما فيش حاجه. ايوه فتش براحتك. هذا بني هذه هبوله هذا مكسيكان عرفت هذا شيش ما عنديش حاجه هيك ولا هيك. تفضل. شغلي كله جديد.
رز حط له الميه باش يتساخن بس. حوش الرز. غادي يا عم. خلاص هذه واحده. الله يا جماعه عندك الخير. عامل يشتغل بدون شهاده صحيه، اثنين. العامل بدا اليوم. عندك- والله بدا اليوم. نحن تعليماتنا قايلين لك، ما قايلين عندناش لك مشكلة، على عيني نحن ما وراسي. فيش حد يشتغل المطعم لا، الا استنى. بشهاده صحيه. لا، حاضر. مش تجيبها جربليه افرض فيه مرض ولا بحاجه. لا، لا. صح ولا لا؟ حاضر. يعني تجيبها تحطها شغال جربه لا، يوم لا، ولا عندك يومين حق. مصاب ولا لا، كذا عندك قدر الله. لا، حاضر. شهاده صحيه قبل ما يشتغل. دم. اي سي. كمل. عدم وجود نظافه هذه وحده. قلنا نظافة ما نظيف. نظيف. هذا المجمد. تاريخها جديد كله. عود. امس بس 22. حطيت الثلاجه. امس بس حطيت الثلاجه بهت براحتك. تمام لا تمام. هذا شنو؟ هذا فرن حتى تبعية المطعم. هذا يدير في خبزة السندوتشات. يومي نظافه يومي. نظافه يومي. ما نقولكش انا كويس لكن نظف. نظف. الترخيص بتاعك واعمل الحرس غد. اعمل الحرس. العامل هذا حيشدوه خلاص. لا خلاص. تامن انا تامن ها؟ انا. ما قدرش مكانه. المطعم. سامحني ما قلت لك شايله وقت شايله يا زياد. فوق الثلاجه هيس. انا حاط عندي مكان بارز يقول معلق حاط نقطه اطلب عليه مويه يشيل النار ولا حاجه ضروري يكون في مكانها غادي معلق. كنا نصينه بس. برافو عليك منين جايب لي لا عنده بس ما ينفعش عند تتبيل الدجاجة. انت من وين انت؟ انت من وين؟ اردني وحضرتك؟ وين جوازاتك كمان؟ يعني كيف قاعد تمشي من غير اثبات هويه؟ لا احنا كله هون موجود عندنا في البيت يعني احنا كله قانوني جاي من المطار وما فيش تهريب يعني. كيف حياك انك انت قاعد تتجول في وسط البلاد تو لا؟ اكيد كيف من غير اثبات هويه؟ تبي يعني بطاقة شخصية معي هوية شخصية يعني يعني اثبات أي هويه إثبات يعني تمام. بس المفروض بما انك انت اخ عربي وقاعد عندنا هنا اهلا وسهلا بك اول شيء. حيا الله اهل الاردن. الله يسلمك. سامر قرقوره 27. انت اصلا شنو صيغتك يا شنو وظيفتك اصلا يا سامر؟ المطعم عامل بالمطعم. في الاردن. كنت مندوب بشركة. وانا لك كم قاعد في ليبيا؟ انا إلي من شهر 11. خذها معك يا سميره. حتى والله لما تنزل عليها الصوت. الزيت كل كم تغير فيه؟ كل 3 ايام يومين 3. شفت لون الزيت؟ شفت لونه من تحت؟ هذا اللون هيك لانك تقلي فيه طعميه، احنا هون الصبح نقلي طعميه. لا لحم ما فيش لحم. لحم ما فيش قلي لحم بس هو مش محروق ولا في شيء يعني. تو انا اولعه واقلي قدامك. ذاته شنو؟
والله خذيتها معي ديما في جيبي. هي الشهاده مش المفروض مكان جوازك وين انت؟ حتى هو في الحوش. والشهاده الصحيه وين؟ في الحوش انا ديما خليه في جيبي لاني ديما نون. ليش اليوم من سوء حظك طبيت عنا قاعد من غير شهاده؟ نصيبه. الشهاده تعلق هنا المفروض هي ما تكونش في جيبك، هذه اول حاجه. الشهاده انت موظف في مطعم ولا الشهاده تكون عندك هنا. انا تو شنو ضماني انك انت صح ولا مش صح؟ عادي بيني وبينك مركز صحي. عاد تو انا نويت عند المركز الصحي سايب شغلي مشاك المركز الصحي. تو الشهاده الاخر قاعده ما دورناش، انت شهادتك مش قاعده. اول شيء هذا احنا نبوه معانا، والشيء الثاني يدز لنا حد يجي يجيب شهاده صحيه. جوازك ازاي؟ كم لك داخل ليبيا؟ داخل رسمي ولا لا ولا سلكاوي؟ لا ما عندك كيف تخش. لا هم كيف؟ اردنيين لا، اغلبيتهم. أردني أنت؟ ان شاء الله. لا الاردنيين اغلبيتهم يخشوا رسمي. دز لنا حد يجيب لنا الشهاده الصحيه بتاعت شو اسمها انت؟ قصي. قصي بتاع قصي بس. طيب هو قصي تو انت عادي تفضل معنا بعدين ان شاء الله. نعم. عاد يجيبوا له اخوته يجيبوا له اوراقه. يلا هاي الشباب اعطيني الطرف. طبعا من حسن حظهم ان انا ما عندهمش جهاز حاسب، ما عندهمش جهاز الهجره غير شرعيه. من بعد انا كتك الدنيا مليانه حق عدوا هربوا تسكت. ها الشرطه مره دي في حمله. موضوع الهجره الغير شرعيه هنا وين المشكله من بدري معرب. كانوا ملهاد حقه كراب وحق القصه هذه عدوها. يا ريت معي جهاز هجره غير شرعيه راه ياما لمينا اليوم. احنا اشتغلنا عليها راه فتره لكن بعد يقولون لا مش شركه موقفه. مش تخصص. خطر هل من تخصصاتك موضوع التسول شحاتات والله تخصصكم ولا مش تخصص؟ لا مش تخصص. مش تخصص. لأن الظاهره هذه ظاهره سيئه وحال كثره. وبعدين احنا حتى أنا شنو حتى أنا تقدر تقول المنطقه يعني متريحه منها ما فيش شوي. لا ما فيش. لا، ما كلهم موافقين. لا ما جميل احنا شو عندنا اخر احنا؟ طبعا مشكله ختم اللحوم نعانوا فيها. انا قلت لك لي سنتين انا في سلوك نعانوا فيه قصه ختم اللحوم اللي هو المفروض انت ختم اللحوم هذا المفروض توفر البلديه. تنسيب بكري كيف يصير فيها؟ هذا بيت مسخنين ولا بتاع اليوم؟ انا فتحت اليوم غرفه تحت والله يا سيار اليوم هذا شيء غطاه بزياده بس لا اكثر لا اقل. قلنا موضوع الختم شنو تو انت حتلقى اللحم غير مختوم. لا يوجد لدينا ختم لحوم في البلديه سلوك. وخطبنا كمين مخاطبه للعميد البلديه حتى هو ما فيش. المفروض هو يوفر لنا ختم لحوم. هذا مش كان فاتح ترى ما اللي قاعد وين صار محل يا حاج؟ بالنسبه للاستاذ محمد السلخانه اللي خاصه بالدوله مسيطرين عليها ناس ساكنين فيها ناس والاخلاء مش مخصصنا نحن طبعا فيها عائلات منين جايين؟ عائلات من سلوك سلخانه جو السلخانه محورين فيها شويه ودايرين فيها ومسكرين وساكنين يا 100 مرحبا عائلات ساكنه فيها يا 100 مرحبا خذوها وقعدوا فيها والاخلاء طبعا مش خصصنا خلاص من؟ خصاص عميد البلديه يدير قرار المديريه الامن البلديه اليوم يكرهني الراجل يدير قرار انا تناقشت انا ورئيس مركز الشرطه سلوك نعم مقدم عبد الله جمعه تناقشت وياه في موضوع السلخانه قال لي حتى انا مش اختصاصي عميد البلديه يدير قرار حول مديريه الامن يديروا امر اخلاء الناس العائلات اللي ساكنه يديرون بديل يديرون اي برنامج فنحن قاعدين نعانوا قصه ختم اللحوم ما فيش مسلم تو الاغلبيه سيد منيس تقدر تامن اتصال مع عميد البلديه؟ والله نحاول لان اليوم حسيت هذه ممكن تو الحلقه الثالثه نصوروا فيها الموضوع كله شعور عميد البلديه اكثر من شيء. لا نحاول ندير اتصال. ختم اللحوم بالذات هذه صحه مواطن صحيح تعرف ان هذا منين وين مذبوح؟ عندي قعدات كمين رساله شوي حالك شو اسمك انت؟ شو اسمك؟ مالك من وين انت؟ من السودان ما شاء الله اهلا بك على السودان وين جوازك؟ في الحوش هنا انت خشيت انت ليبيا من سنة وحاجة كيف خشيت؟ بالصحراء المثلث أيوه خاش هجرة شرعية يعني أيوه كيف قاعد في البلاد ماشي انت عادي حياتك؟ انت كيف خاش هجرة غير شرعية وقاعد في البلاد؟
والله انت مش خاش عن طريق المثلث ولا؟ ايوه الطريقه كيف ماشي في البلاد عايش هيك حياتك؟ والله درت اجراءات تو عندي اقامه وعندي كرت صحي وعندي كل شيء. وين هذين؟ تو في الهوش انا. باش نضمن انك انت صادق. معك يكون معك تعريف تو انت هنا قاعد لا قدر الله تصير هي مشكله كيف انا بنعرف فندي موضوع المثلث هذا اللي يطلع من المثلث معناه هذا هارب. الكلمة معك هذا وين هرب؟ تو تعريف تقول لي بالحوش انا تعريف المفروض تو معك تعريف تو تعرف شخصيتك هل انت جنسيه تشاديه ولا سودانيه ولا كيف بنعرفك انا السودان. صح ولا لا؟ المفروض يكون معك تعريف تو صح صح تو المفروض ناخذك ونسلمك الهجره غير شرعيه صح تو في الهوش. صح ولا لا؟ تو الهجرة هنا شن موضوعها في سلوك؟ ما عندناش قسم هجره شرعيه ما فيش قسم هجره شرعيه من اللي يحول؟ مركز الشرطه مركز الشرطه بس هذا تو المفروض هذا واحد يتسلم غير اللي هرب تو غير اللي كان انا على راسي وصبوا كلها. انا نعاني منها يعني قصدي المفروض الهجرة غير شرعية بما ان هنا سلوك كما قلنا طرف حجز ما عندناش نحن كحرس بلدي وين نحجز مواطن ما عندناش وما عندناش سجن معتمد. المفروض السجن اللي عندنا يعتمد من النيابه العامه. وعرضنا الموضوع هذا من قبل نقول يعتمدون السجن هذا ما صار شيء ما اعتمدوش. يبي اجراءات طبعا يبي مش عارف انا ليش الجهات الامنيه ما تلتفتش في الموضوع هذا يعني هذا موضوع مهم وحساس جدا يعني موضوع الهجرة. موضوع الهجره باهي المفروض لا، في يتولاها واجب، مركز لا. الشرطه ويتولاها جهه امنيه واجراءات يعني قاعد تو انت موجود في الساحه ما معكش حتى تعريف كيف بيعرفوك؟ هذا قاعد خاش عادي واحتراف يعني مش ناكل مسكين قال انا خاش بالمثلث. 2017 احنا خدمنا عليهم نحن في 2017 كم حاله حولناها 13 حولت فوق من 200 300 هجره شرعيه للهجره الشرعيه خاطي المصابين فوق من 60 مصاب هذا سلمتهم من الهجره الشرعيه ليش ما حلوش فرح هنا الهجرة يعني؟ او اقرب مكان فتحوا فرح هنا لكن ما عندش اداره كويسه عرفت ولا لا حولوه شرقه فوده حول ادارته شرقه فوده نحن اذا نحجزوا عليها هجره شرعيه حنبي نسلمه وين للقنفوده شوف انت كم كيلو عندك سيارة انت اصلا واحده انا بنبد على ايش بنبد على المحلات مواد غذائيه ولا الهجره الشرعيه والله انا كان بيدي والله نروح بيك انا والله كان انا نحكي عن نفسي والله نروح بيك ما نخليك انا قاعد الهجره الشرعيه المفروض يسلم شو بدي لك بما ان هي الدوله سيبتك في السلوك عايش حياتك عادي والله لو عندي بنغازي ما نسيبك انا لكن وين بنحطك حطك في سيارتي ينفع انك انت عايش ببلادك انت خارج هجره ينفع انت عايش هيك والله بس النساء نخدم لكن في الليل بكون واحد عنده كرت الصحي بتاعه قاعد. انت تو داخل بلاد عن طريق شنو؟ انت دخلت وين؟ ايوه هل عندك يوجد لديك جواز؟ جواز عندك جواز سفر جواز سفر عندي ايوه وين هو؟ في الهوش انا. تقول لي بالحوش انا كيف كيف انا عندك جواز انا اللي ليبي وعايش بلادي وبطاقتي معي وجوازي معي جوازك احنا وصلنا للمقر من جديد بعد كملنا جولتنا شهدنا من بعضنا المأساة في جولة اليوم. طبعا اكيد نشكر رجال الحرس البلدي ونتمنى ان الدعم اكثر يجي لهم لان مهما يكون في تقصير منهم فهو تقصير من المسؤولين. يعني لو هم مساكين شباب بقد ما قدرهم الله بهالامكانيات البسيطه حاولوا يقدموا شغل اكثر لكن هذا حد جهدهم في الامكانيات. يعني لو ان عندهم مكان الحجز الناس لو كان في سيارات اكثر من هيك راهو شنو يقدروا يقدموا اكثر لكن الله غالب راس سياره واحده يتحركوا بها حتى لو شفت احنا اليوم نتحرك معهم سيارتنا خاصه لان ما فيش عندهم سيارات باش تساعدنا في الحركه او العمل. ان شاء الله ربي يقدرنا جميعا نكونوا يدنا واحده وهدفنا هو المواطن وخدمه المواطن. اليوم شاهدنا مع بعضنا عمل حاسب بدري كما قلنا مش نعاود كامل نبدي لكن نتمنى من المسؤولنا يدعم اكثر هالجهاز لان له دور كبير. شفت المطاعم الكوش الخضره المحلات اي مكان فيه تعاون مع المواطن مباشره من تخصص حرس البلدي فيبي الدعم اكثر لان مش بعدين المواطن ما يقولكش وين حرس البلدي وليش مقصرين وليش فيش ونحن بروحنا ما زلنا نعاتبوا على الحرس البلدي وبعدها لما نخشوا معاهم جو نحقوا المأساة اللي هم عايشين فيها وانعدام الامكانيات. فربي يقدرهم ان شاء الله ويقدرنا جميعا ان احنا نبنوا هالبلاد ونعمروها ونصبوا لها ونكافئوا كل من مد لها يد العون. في الختام احمد العبيدي وثق لنا هالحلقه بالكامل وشارك قدام الكم وان شاء الله ربي يامن بلادنا ويحمي وطننا وان شاء الله تكون بلادنا في احسن ما يكون. في الختام ما كان منا غير السلام دمتم في رعايه الله.
والسلام عليكم.